السلام عليكم، لاباس بخير، كلشي مزيان، نتمنى بخير. اسمح لي جيت واحد متاخر بهذا الفيديو هذا ديال واحد الشقه اللي هي كاينه في شارع لاباز، حي نبيعات، قرب القاعده الجويه، مدينه سالا. هاد الشقه فيها 60 متر ومصلوحه مزيان. تنعاود نكرر لكم غير لي فوطو هادوما كعتاطير في التصوير، ماشي في الجودة كاملة، ولكن المهم على الأقل نوصلو قدر المستطاع بالنسبة للفوتو الناس اللي يشاهدوه. هي الإصلاح مصلوحة مزيان، إصلاح تام. وأنا غنخلي رقم التليفون ديالي إن شاء الله. المهم هي الكتابة ديالها ماشي عند نوطير، كتابة عند محامي. تنقول الناس تنشكر الناس بزاف اللي يتفاعلوا معايا في لي كومونتير، المتتبعين ديالي، ومرحبا بالناس الجداد على القناة ديالي، ودائما جديد ان شاء الله. وما تنساوش الاشتراك في القناة. مرحبا بالنسبة للناس الجداد، ديال لا كوزين والصالة، والمتراج ديالها 60 متر، جات في الطابق الثاني. انا نتمنى قدمت لكم معلومات كافيه، اكتفيت بمعلومات على هاد الشقه هادي. والثمن ديالها 22، وفيها شي شويه المفاهمه. انا تنخلي رقم التليفون ديالي هنا، حتى التليفون ديالي هو تنخليه هنا في الفيديو. المهم المعلومات كامله تكون في الفيديو. وتنقول للناس المشاهدين اعتذر على التصوير، لان ما غير لي فوطو درت لي درت هاد الفيديو هذا. وهادشي اللي كاين، هاد المعلومات هما وصلتكم، والله موفق.